حبيتو ديروا entremets mais ما عندكمش ال four، هاد la recette ليكم. En plus بزاف ساهل وبزاف بنين. La mousse، نحتاجو la masse de gélatine اللي نديروها في حليب سخون ومن بعد نفرغوها فوق الشوكولا اللي نكونو ذوبناها. كي يولي le mélange homogène نخليوه يبرد بجيه ونروحو نطلعو la crème liquide اللي تكون خاصة بالحلويات، معناتها 35% مواد دسمه، وتكون باردة مليح قبل ما نطلعوها. نخلطوهم كيف كيف ونروحو نجيبو les moules تاعنا. هنا استعملوا ال moule اللي حبيتو، انا les moules تاعي هنايا كانوا شوية صغار، لو كان يكون عندكم لي اكبر منهم خير، كيما هذا تاع الكعكات. لو كان يكون عندكم تاع 6 خير على تاع 8، جا بزاف صغير عذبني. وهذا اللي جاي simple، ça va، شغل جاني مليح. في الوسط تقدروا ديروا واش حبيتو ولا ما ديروا والو، كيف كيف. ندخلوهم ال congélateur من الاحسن ليلة كامله. ونروح نوجدوا le glaçage miroir وين نخلطوا السكر مع الماء، نحطوهم فوق النار حتى يوصلوا 103 درجه، نزيدوا لهم la masse de gélatine، la crème liquide، ونفرغوهم فوق ال chocolat au lait ونخلطوا ب le bras mixeur. تصفيوه وتغطيوه، من الاحسن تخدموه ليلة قبل الاستعمال. ودوكا نروحو نوجدوا القاعدة تاع les.